الحاجة الاولى والاخرى الاخوة اللي بغيت نقول لكم هو تهلا لي في الوالدة ديالك، تهلا لي في الوالد ديالك، ديها في صلاتك، ديها في قرايتك. شي حاجة سميتها بنادم صاحب العشران كيتيهم من راسك، حيدهم من راسك. اقسم بالرب ما غينفعك شي واحد، والله ما ينفعك شي واحد، اقسم بالله راه طيح في ارض الواقع راه ما يعقل عليك حتى شي واحد. امك وباك هما اللي تيبغيوك الخير، هما اللي تيفكروا لك، هما اللي بغاوك انك توصل لواحد الحاجة اللي هي زوينة. اما بنادم وصاحبك راه ما يبغيش الخير، راه تمشي غير تدخل في شي حاجة ديال المخزن ولا يسال عليك ربي تمشي لاوروبا ولا تحت شي حاجة اللي هي زوينة، راه ما يبغيكش الخير، فهمت؟ غيقول حكا مالو هو وانا كيفاش وكذا، فهمت؟ ما يبغي حتى واحد الخير. وحتى شي واحد ما يطرق لكم الشمس بالغرب. خدم على راسك و proposer على راسك. هي دير صحاب، دير صحاب اللي غتستافد معاهم، دير صحاب اللي غيفيدوك. واه صافق معاك اخويا، صافق معاك اختي. كاين تقول لي كدا لا واحد صاحبي لا صاحبتي تخربق داكشي ديال التخربق غير كيديهم راسكم الاخوان، قسما بالله. فكر على راسك اخويا، وجلس بوحديتك في البيت ديالك وفكر وشوف الهدف ديالك، فهمتي؟ شوف فين انت غادي، شوف انت شنو باغي، فهمتي؟ خدم على راسك شوية بشوية. ولا يسهل عليكم الاخوان. شحال من واحد هاد الهضرة ديال ما غاديش تعجبو، لحقاش كنخسر الهضرة ولا شي حاجة، ولكن ماشي كنخسر الهضرة حيت غنبان ولا باغي نبان، لحقاش ماشي اول مرة كندخل هادشي ديال السوشيال ميديا. انا تنقول لكم هاد الهضرة هادي باش نوعي بنادم اللي راه في نفس l'âge ديالي ولا كبر مني ولا صغر مني، باش هو يستافد وما يديرش نفس الاغلاط اللي درنا حنايا، فهمت؟ خدم على راسك اخويا وشوف اللي غيسلك، ديما شوف الحاجة اللي تسلكك والحاجة اللي راك مرتاح ليها، فهمت؟ اما بنادم وصاحبي وصاحبتي ما نتسوقش لمهم كاع، ما يبغيوكش الخير اصاحبي. خليني من الهضرة ديال الفيسبوك ولا الانستغرام، لو كنبغيك لو توحشتك لو كيتي اصاحبي كيتي عليك شي حاجة سميتها بنادم. لا بغيتي تنجح مستقبلا الله يسهل عليكم اخوتي، و dédicace spéciale لكم كاملين، كنبغيكم حبابي والعز لكم.